بكم أصدقائي في هذا الفيديو. إن شاء الله غنديرو واحد التمرين شامل في درس RC. عطينا التركيب بحال هكا R، وهذا مكثف وهذا مولد منحى التيار وكقاطع التيار مغلق. يكون عندنا مغلق يعني كيما التيار في الدار. أول سؤال: حدد كيفية ربط راسم تذبذب لتغير التوتر UC ومثل UR و UC. راسم تذبذب أولا كنمثلو التوترات هي الأولى. عندنا منحى التيار I في المنحى، يعني E غيكون في نفس المنحى، نفس منحى التيار. UR و UC غيكونوا عكس منحى التيار، يعني UR هذه UR وهذه UC. هذا C زائد مكثف عكس منحى التيار، يعني يكون هذا العكس بحال هكا، يعني العكس هكا بحال هكا. دابا راسم التذبذب ديما الهيكل كيكون تحت توتر UC، الهيكل كيكون تحت توتر UC، كيكون هنا كنديرو الهيكل هنا كنديروه بحال هكا، هذا الهيكل والمدخل كيكون تحت UR، كيكون هنا هذا المدخل Y. السؤال الثاني: حدد المعادلة التفاضلية لإس. غنحتاجو هاد العلاقات هادو. شحنة كي كتساوي سي فوا يو سي، و إي كتساوي دي كي سيغ دي تي، و يو ار كتساوي ار إي. هاد العلاقات غادي نحتاجو باش ندير المعادلة التفاضلية. هذا قانون أوم. قبل ما كنديرو المعادلة التفاضلية كنقولو حسب قانون إضافية التوترات أو قانون تجميعية التوترات اللي بغيتي. كنجمعو التوترات. قبل ما كنجمعوهم، إلا بغيتي تفهم كيفاش كنجمعوهم، يعني كناخدو واحد المنحى، مثلا غناخدو المنحى هذا، يعني فما يبان لينا نفس المنحى E كنديرو ليه بلوس، اللي عكسو كنديرو ليه موان. مثلا ها هو E هانتوما غادي من هنا UR عكس منحى E غنديرو ليه موان، يعني موان UR موان UC كتساوي زيرو. يعني هذا يعني UR زائد UC كتساوي E. هادي أول حاجة نحطوها ومهمة بزاف، غنسميوها واحد كبيرة. ثاني حاجة كنديرو حسب قانون أوم. حسب قانون أوم UR يقرا RE، يعني أن RE بلس UC تساوي E. واحد الحاجة مهمة خاصكم تعرفوها، هو ملي كيقولك معادلة تفاضلية للتوتر UC، يعني خصنا نلقاو UC والمشتقة ديالها، يعني خصنا نلقاو UC و دي UC سوغ دي تي، وديك دي UC سوغ دي تي تقدر تكون مضروبة في شي حاجة، في الأغلب كتكون مضروبة في RC، يعني خصنا نلقاو UC و دي UC سوغ دي تي. قالك المعادلة التفاضلية ديال كي خصك تلقى كي وخصك تلقى دي كي سوغ دي تي بهذا المعنى. يعني نقولو نعلم أن لدينا إي تساوي دي كي سوغ دي تي، وعندنا كي كتساوي سي فوا يو سي، يعني هاد كي هي هادي غادي نديروها اشتقاق. يعني هذا شنو؟ يعني أن إي كتساوي دي ديال سي يو سي سوغ دي تي، تكافئ عندنا ثابتة سي كتدخل في الاشتقاق. مثلا في الرياضيات عندنا مثلا واحد العدد جوج مثلا مضروب في إلين دو إكس، هذا بخيم. في الرياضيات غنديرو لهذا غنديرو جوج وغنديرو إلين دو إكس بخيم،
يعني كيساوي ان دو اكس هو ان سور اكس، هو جوج في اكس بخيم على اكس، هو كيساوي جوج في واحد على اكس، هو جوج سور اكس. هادشي اللي غنديرو هنايا، راه غادي نديرو امبليك ان اي كتساوي سي تي يو سي سور دي تي، وغنعوضو اي في اي كبيرة، يعني ان ار كاينة اي و اي كتساوي هاد الحجب هذا، يعني ار سي دي يو سي سور دي تي بلس يو سي كتساوي او. اما كتبقى بحال هكا، واما كيعطيك في الامتحان على واحد الشكل بحال هكا. انت شنو كتقسم على ار سي ناقصين على ار سي، هيا نقسمو على ار سي على ار سي دي يو سي سور دي تي بلس ان سور ار سي فوا يو سي، يو سي على ار سي هي ان سور ار سي في يو سي كتساوي او سور ار سي. وكتبقى عندنا المعادلة التفاضلية هي دي يو سي سور دي تي بلس ان سور ار سي فوا يو سي كتساوي او سور ار سي. طلب منك بهادي كتقسم على ار سي كتلقى هادي، طلب منك هادي وهادي باش كنخدمو. دابا سؤال 3، إذا علمت أن حل المعادلة التفاضلية يكتب على شكل يو سي كتساوي أ عامل واحد ناقص إكسبونسيال موان تي سور طو، حدد الثوابت أ و طو بدلالة بارامترات الدارة. أول حاجة غنديرو كنحطو المعادلة التفاضلية، لدينا معادلة تفاضلية كتساوي ار سي دي يو سي سور دي تي بلس يو سي كتساوي او. هادي أول حاجة نحطوها قدامنا. وعندنا الحل، لدينا من حل المعادلة التفاضلية هو يو سي تساوي أ عامل واحد ناقص إكسبونسيال موان تي سور طو. هذا غادي نشروه، تقدر تنشرو، تقدر دير ليه الاشتقاق بحال هكا عادي. حنا غنشروه يعني يو سي تساوي أ ناقص أ في إكسبونسيال موان تي سور طو. حنا الهدف ديالنا شنو هو؟ غنبحثو على هاد يو سي، على هاد الاشتقاق هذا، و يو سي هي هادي، يعني غنديرو الاشتقاق ديال هاد الحل هذا، يعني دي يو سي سور دي تي كتساوي دي ديال أ ناقص أ إكسبونسيال ناقص تي سور طو، كافي أن دي يو سي سور دي تي تساوي هادي ثابتة نفرقو عليهم بعدا اشتقاق سور دي تي ناقص، كاين واحد ناقص دي ديال أ إكسبونسيال موان تي سور طو سور دي تي، كافي أن دي يو سي سور دي تي يساوي هادي الشق ديال الثابتة هو زيرو، الثابتة هنا كتخرج من الاشتقاق، يعني كنديرو ناقص أ في دي ديال إكسبونسيال ناقص تي سور طو سور دي تي. كنعرفو بلي في الرياضيات إكسبونسيال أ إكس كتساوي أ إكس بريم في إكسبونسيال أ إكس، وعندنا تي سور طو هي واحد على طو فوا تي، يعني غنديرو إيكال موان أ ناقص واحد على طو في تي بريم في إكسبونسيال ناقص تي على طو، تكافي أن ناقص أ ناقص واحد على طو في تي راه هي ناقص واحد على طو، ناقص واحد على طو مضروبة في ناقص أ هي أ على طو، هي أ على طو إكسبونسيال ناقص تي سور طو، وهذا هو دي يو سي سور دي تي، يعني أن دي يو سي
سور دي تي كيساوي أ على طو في إكسبونسيال ناقص تي سور طو. دابا غنجيو المعادلة التفاضلية وغادي نعوضو دي أو سي سور دي تي بهذا اللي لقينا، يعني أن ار عندنا ار سي، ها هي ار سي مضروبة في دي أو سي سور دي تي، يعني مضروبة في هاد الحل هذا اللي لقينا أ على طو في إكسبونسيال ناقص تي سور طو زائد أو سي. أو سي كنعوضوها بالحل اللي نشرناه، يعني زائد أ ناقص أ في إكسبونسيال ناقص تي سور طو كيساوي أو. هنا غنعملو أ إكسبونسيال موان تي سور طو، حيت عندنا هنا وهنا غنعملو به أ إكسبونسيال موان تي سور طو فاكتور. إلا عملنا بأ إكسبونسيال موان تي سور طو هنا غيبقى لينا ار سي مضروب في واحد، يعني ار سي سور طو، ها هي ار سي سور طو. وهنا هاد بلوس هذا غيمشي مع هاد او هنايا، تبقى عندنا موان زان ديال هادي بلوس أ تساوي او. هذا كيعطينا أن هذا كنعرفوه بلي ديفيرون دو زيرو ولا أكبر قطعا من الزيرو، حيت الإكسبونسيال ديما موجب و كونستونس مضروبة في عدد الموجب راه كيبقى كامل موجب، يعني أن ار سي سور طو موان زان كيساوي زيرو، و أ نجرو هاد او للطرف هذا موان او يساوي زيرو، كافي أن أ تساوي او. و طو ار سي سور طو كيساوي واحد، كافي أن ار سي يساوي طو. وهذه مهمة بزاف هادي. دابا السؤال الرابع، تحقق أن يو سي كتساوي او عامل لواحد ناقص إكسبونسيال موان تي سور طو هو حل للمعادلة التفاضلية. ملي كيقولك تحقق أن، يعني خصك توصل لواحد العدد كيساوي عدد، ولا كنجرو دوك العدد، مثلا جوج كتساوي جوج، ولا جوج ناقص جوج كتساوي زيرو، يعني زيرو كتساوي زيرو، يعني إما غادي نوصلو زيرو كتساوي زيرو، ولا عدد كيساوي عدد راه بحال بحال. لدينا المعادلة التفاضلية اس دي يو سي سور دي تي بلس يو سي كتساوي او، وعندنا هاد الحل اللي عطاونا يو سي تساوي او عامل واحد ناقص إكسبونسيال ناقص تي سور طو، وكافي غادي نشرو يو سي كتساوي او عامل واحد او عليا ناقص او إكسبونسيال ناقص تي سور طو. دابا نشرناه، دابا غادي نحدو المشتقة ديال دي أو سي سور دي تي كيما درنا في الأول. دي أو سي سور دي تي كتساوي تي ديال او ناقص او إكسبونسيال ناقص تي سور طو سور دي تي. فرق على الاشتقاق، يعني أن دي أو سي سور دي تي كتساوي دي ديال او سور دي تي موان دي ديال او إكسبونسيال ناقص تي سور طو سور دي تي. كيف أن الاشتقاق ديال التابعة هو زيرو، كونستونت تساوي زيرو، وهاد التابعة كتخرج من الاشتقاق كيما درنا في الأول. غنعاودو نفس الطريقة، يعني أن ناقص او في دي ديال إكسبونسيال ناقص تي سور طو سور دي تي، يعني أن تساوي ناقص او عامل لواحد على طو في تي بخيم في إكسبونسيال ناقص تي سور طو. كيما قلنا في الرياضيات إكسبونسيال أ إكس بخيم هي أ إكس بخيم في إكسبونسيال أ إكس. اللي غنديرو هنا يعني واحد على طو تي بخيم هي واحد على طو، هي واحد على طو، هادي ناقص، هي ناقص واحد على طو، امبليك أن ناقص او عامل لناقص واحد على طو
اكسبونسيال ناقص تي سور طو تكافئ ناقص مع ناقص هي بلوس، يعني تبقى هنا او مضروبة في واحد لاطو هي او سور طو اكسبونسيال ناقص تي سور طو. هذا هو الحل اللي لقينا ديال دي او سي سور دي تي. غنعاودو دابا دي او سي سور دي تي في المعادلة التفاضلية. نابليك أن عندنا ار سي مضروب في دي او سي سور دي تي، يعني ار سي مضروب في او سور طو اكسبونسيال ناقص تي سور طو بلس او سي. غنعوضو ب او سي داك اللي درنا اللي نشرناه زائد او موان او اكسبونسيال ناقص تي سور طو. هاد امبليك أن حنا كنلاحظو بلي عندنا او اكسبونسيال موتي سور طو ناقص او اكسبونسيال موتي سور طو. غنختازلو بهذا هذا مع هذا، هذا تختزل مع هذا كتساوي او. وكنعرفو بلي راه ار سي كيساوي طو، ار سي كيساوي طو اختزلنا غيبقى لنا او كيساوي او. هاد ار سي سور ار سي سور ار سي تمشي هادي مع هادي بلس او تساوي او امبليك أن او كيساوي او. دابا تحققنا أنه لا نجرو هاد او ناقص او فكيساوي زيرو، يعني أن زيرو كيساوي زيرو، راه بحال بحال هادي راه هي هادي. السؤال 5: إذا علمت أن حل المعادلة التفاضلية يكتب على شكل يو سي كتساوي أ إكسبونسيال موان ألفا تي بلس بي، حدد الثوابت أ و بي و ألفا بدراسة بارامترات الدارة. الحل كل مرة كيفاش كيتعطى. نشوفو هاد الشكل ديال هاد الحل هذا. أولا كنحدو نحدد ألفا و بي، أما أ كنحدوها بالشروط البدئية عند تي إيكال زيرو. نحطو عندنا لدينا المعادلة التفاضلية دي يو سي سور دي تي كتساوي ار سي دي يو سي سور دي تي بلس يو سي كتساوي او، يعني أننا غنديرو الاشتراك ديال دي سي سور دي تي. وعندنا الحل، يعني دي يو سي كيما درنا، يعني نفس الطريقة المتبعة. دي سي سور دي تي كتساوي تي ديال أ إكسبونسيال موان ألفا تي بلس بي سور دي تي. كافي أن في القوة من الاشتقاق تي ديال أ إكسبونسيال موان ألفا تي سور دي تي بلس تي ديال بي سور دي تي. هادي راها كونستونت كتساوي زيرو، يعني لا ديريفي ديال كونستونت كيساوي زيرو، الاشتقاق ديال العدد راه كيساوي زيرو. هادي كونستونت مضروبة في متغير، يعني هاد الكونستونت غتخرج من الاشتقاق، يعني كيساوي تي أ في دي ديال إكسبونسيال موان تي سور طو سور دي تي. امبليك أن أ نعرفو بلي ناقص واحد على طو بخيم هي ناقص واحد على طو في تي بخيم هي ناقص واحد على طو. دو زيكس بخيم راه هي دو، حيت واحد على طو راه كونستونت مضروبة في متغير راه كتساوي كتبقى الكونستونت في المتغير ولا كنشتقوه، يعني أ في واحد على طو في ناقص واحد على طو إكسبونسيال في ناقص ألفا قاينة عقلية للطو ناقص ألفا تي، هادي ناقص ألفا ناقص أ في ناقص ألفا تي بخيم في إكسبونسيال موان ألفا تي، يعني كتساوي أ ناقص ألفا إكسبونسيال موان ألفا تي، يعني دي يو سي سور دي تي كتساوي سبقوا هاد ألفا يعني ناقص ألفا في أ إكسبونسيال موان ألفا تي. هذا هو الاشتقاق. دابا غنعوضو الاشتقاق في المعادلة التفاضلية، يعني أن ار سي و دي إس سور دي تي هي هادي، يعني أن ار سي ناقص ألفا أ إكسبونسيال موان ألفا تي
بلس يو سي يعني بلس أ إكسبونسيال موان ألفا تي بلس بي تساوي أو. دابا غنعملو ب أ إكسبونسيال موان ألفا تي، يعني أ إكسبونسيال ناقص ألفا تي عامل لي ناقص ألفا اس سي. غادي نجرو هذا بلس أن هاد بي غنخليوه تما، يعني بلس بي كتساوي أو. هذا ديفيرون دو زيرو كيما قلنا، يعني تبقى عندنا ناقص ألفا اس سي بلس أن تساوي زيرو، و بي ناقص أو كتساوي زيرو. كافي أن بي تساوي أو. بي تساوي أو وناقص ألفا اس سي تساوي موان زان، موان غتمشي مع موان، يعني أن ألفا اس سي تساوي واحد، يعني أن ألفا تساوي واحد على اس سي. هذه هي ألفا. دابا أ نحدد أ بالشروط البدئية عند تي تساوي زيرو. عند تي خصنا نعرفو بلي عند تي تساوي زيرو المكثف غير مشحون، أي أن يو سي تساوي زيرو. يعني نحطو الحل، يعني عندنا يو سي تساوي أ إكسبونسيال موان ألفا تي بلس بي. إلا عوضنا بيو سي هادي كتساوي زيرو، يعني زيرو كيساوي أ إكسبونسيال موان زيرو في تي بلس بي. كافي أن أ في إكسبونسيال زيرو هي واحد، كنعرفو بلي إكسبونسيال زيرو كيساوي واحد خاصية، يعني أن أ في واحد بلس بي تساوي زيرو، يعني أن أ بلس بي تساوي زيرو امبليك أن أ تساوي موان بي. كنعرفو بلي بي كتساوي أو، يعني أن أ كتساوي موان أو. إلا عوضنا بأ وعوضنا بأ ألفا، غادي نلقاو الحل غيولي عندنا الحل كيساوي يو سي كتساوي أ إكسبونسيال موان ألفا تي بلس بي، يعني أن يو سي كيساوي أ راهو موان أو، غادي نعوضو موان أو إكسبونسيال ناقص ألفا هي ناقص واحد على ار سي نضربها في تي بلس بي، و بي هو موان أو، بي عندنا هو أو بلس أو. كنعرفو بلي ار سي كيساوي طو، برهنا عليها في السؤال اللي قبل، يعني أن يو سي كيساوي غنعملو ب أو عامل واحد ناقص إكسبونسيال موان تي سيغ طو. وصلنا لهاد الحل اللي قبيله تحققنا منه. السؤال تساوي حدد مبيانين وحسابين تعجد الزمن طو وسنشد الساعة سي. مبيانيا كيكونو عاطينك واحد المماس بحال هكا، نتا وكتكون نتا داير واحد الخطوط من هنا تلاقيهم منحنى مع هاد المحور ديال يو سي، ونقطة التقاطع بيناتهم هي طو. النقطة هادي هي طو، مثلا غنديرو طو كتساوي 2 متر سكوند، ديما كنحولوها، يعني طو كتساوي 2 في 10 أس ناقص 3 سكوند. حسابيا هو كنحطو الحل يو سي كتساوي أو عامل واحد ناقص إكسبونسيال موان تي سيغ طو.
نقول عند تي تساوي طو، يعني يو سي دو تي تساوي طو تساوي او عامل واحد ناقص اكسبونسيال موان طو نعوضو تي بطو، طو سيغ طو، يعني كتساوي او عامل واحد ناقص اكسبونسيال موان زان، طو يمشي مع طو يبقى ناقص واحد، موان زان. إلا حسبنا واحد ناقص اكسبونسيال ار بويسونس موان زان غتخرج لنا 0.63، يعني كتساوي او، يعني كتساوي 0.63 او، هي يو سي دو تي كتساوي طو، و او كيساوي عندنا هو 6، يعني كيساوي 0.63 فوا 6 اللي غيعطينا 3.78. و كنجيو هنا كنديرو كنشوفو القيمة 3.78 تقريبا غتكون هنا، و كنسقطوها على المحور ديال اس، غتعطينا نفس القيمة ديال طو اللي هي 2 متر سكوند. واحد الحاجة أخرى مقلناهاش هي هنا نقسمو هدا بحال هكا، هنا كيكون نظام دائم، وهنا نظام انتقالي. النظام الانتقالي شدة التوتر كتزاد مع مرور الزمن، وهنا كتبقى ثابتة. دابا السؤال 7، بتطبيق معادلة الأبعاد بين أن طولها بعد زمني. أول حاجة كنحطوها هي ار سي كتساوي طو، طو كتساوي ار سي طو، ولكن كنديرو واحد المعقوفات، معادلة الأبعاد كنديرو واحد المعقوفات، طو كتساوي ار فوا سي، حيت عاد كنعرفو طو تساوي ار سي. دابا غنقلبو على ار وعلى سي، حنا كنعرفو حسب قانون اوم، قانون اوم ار تساوي ار اي، يعني عندنا ار نخرجو ار من هنايا نديروها معقوفة، هي كتساوي ار كتساوي اي ار سيغ اي، غنديرو اي كبيرة ونديرو معقوفة. هادي العلاقة الأولى. العلاقة الثانية غنخرجوها من الشحنة، من اي والشحنة، كنعرفو بلي اي تساوي دي كي سيغ دي تي، امبليك ان اي كتساوي و كي كتساوي سي فوا يو سي، هادي هي كي. غنعوضو هادي بهادي، لأن اي كتساوي دي ديال سي يو سي سيغ دي تي ثابتة، سي ثابتة خرج من الشقاق، يعني ان اي كتساوي سي تي يو سي سيغ دي تي. هادي العلاقة اللي حصلناها، تقدر تحط العلاقة ديريكت، نقول نعلم ان اي كتساوي سي دي يو سي سيغ دي تي وتخدم عادي، يعني ان اي نديرو ليها الأبعاد ديالها، اي كتساوي هاد دي مكنتسوقوش ليها، يعني سي مضروبة في يو سي سيغ تي، امبليك غادي نخرجو من هنايا سي، يعني عندنا سي كتساوي اي فوا تي، اي فوا تي على يو سي، وهادي هي العلاقة جوج اللي بغيناها، علاقة دو. دابا غنعوضو واحد و جوج، نعوض واحد و جوج في اي كبيرة، هاد اي كبيرة هي هادي، هادي هي اي كبيرة، نعوضو فيها، يعني ان طو تساوي ار هي يو ار سيغ اي كتساوي فوا كاين الضرب هنايا فوا اي فوا تي سيغ يو سي.
التوتر كيختلف مع التوتر، و إي مع إي كتبقى لينا دي، يعني أن طون تساوي دي. إذن طون لها بعد زمني وحدتها ثانية، سكوند. دابا سؤال 8، أحسب الطاقة المخزونة في المكثف في النظام الدائم. كنعرفو بلي الطاقة المخزونة في المكثف تساوي ان دومي سي فوا يو سي أو كارو في النظام الدائم. يو سي تساوي البرهنة ديالها هو كتقول عندها تي إيكالا لانفيني، كتمشي للحل يو سي عندها تي إيكالا لانفيني كتساوي عامل واحد ناقص إكسبونسيال موان لانفيني موان تي سور طو، هي نعوضو تي بلانفيني موان لانفيني سور طو. هاد الكتابة مكنكتبوهاش في الوطني بحال هكا، غير أنا بينت ليكم، لأن يو سي تي تساوي لانفيني تساوي كنعرفو بلي عامل واحد ناقص إكسبونسيال موان لانفيني سور عدد كيبقى عندنا لانفيني، يعني موان لانفيني. تا هاد الكتابة مكتكتبش، كنعرفو بلي لا ليميت موان لانفيني ديال إكسبونسيال إكس كتساوي زيرو، يعني أن تبقى لينا عامل واحد ناقص زيرو هادي هي يو سي، يعني أن يو سي كتساوي يعني في النظام الدائم راه يو سي كتساوي نعوضوها كنديرو كتساوي ان دومي سي فوا أو كاري. كنكونو ديجا خرجنا السي كنعوضوها. دابا السؤال 9، حدد المعادلة التفاضلية لشحنة كيو حسب قانون ضافية التوترات يو ار زائد يو سي يساوي دائما في حالة الشحن، يعني أن يو ار كيساوي يو ار يساوي ار فوا اي نعوضو بيه، يعني أن ار اي بلس يو سي يساوي و كي يساوي سي فوا يو سي، نخرجو من هنا يو سي كتساوي كي سو سي، هي علاقة واحد. وعندنا اي يساوي دي ديال كي سور دي تي، هادي غنخليوها بحال هكا ونعوضوها هنايا فهاد اي هادي، حيت باغيين المعادلة التفاضلية للشحنة كيو، يعني أن ار دي كي سور دي تي بلس كي سور سي كتساوي نضرب طرفين في سي، يعني غتولي عندنا ار سي دي كي سور دي تي بلس كي سور سي نضربوها في سي كتساوي سي نضرب في سي، يعني أن مشي هاد السي هادي مع السي عندنا ار سي دي ديال كي سور دي تي بلس كي كتساوي نضربوها في سي، وهذه هي المعادلة التفاضلية للشحنة كي. سؤال 10، يعطي تعبير الدوال كي دو تي و اي دو تي و اي ار دو تي. نبداو بتعبير كي دو تي. مين يقولك كي دو تي يعني غتبدا بكي، كنعرفو بلي كي تساوي سي فوا يو سي،
وعندنا الحل يو سي كتساوي او عامل واحد ناقص اكسبونسيال موان تي سور طو. يعني كي دو تي تساوي سي فوا او عامل واحد ناقص اكسبونسيال موان تي سور طو. هذه هي كي دو تي. تعبير اي دو تي كنبداو حتى هي بإي، كنبداو بإي نعلم أن إي كتساوي دي كي سور دي تي. إما يعني كاين جوج طرق، إما نعتمدو على هادي إلا كان عاطينها لك في التمرين قبل السؤال قبل، ما كانش عاطيها لك راه كتخدم عادي، كدير إيكال إي كتساوي دي ديال سي فوا أو سي سور دي تي، حيت كنعرفو بلي كي كتساوي سي فوا أو سي. هي هادي عوضناه بها، عوضنا هنا، يعني أن إي كتساوي سي ثابتة تخرج من الاشتقاق سي دي يو سي سور دي تي، يعني أن إي دو تي سي غنضربوها في دي يو سي سور دي تي الاشتقاق ديالها، الاشتقاق ديال الحل غادي نديروه منشور كون نشرناه، يعني دي ديال او ناقص او اكسبونسيال موان تي سور طو تكافي هادي على دي تي، تكافي أن إي دو تي كتساوي سي في دي ديال او ناقص تي ديال او اكسبونسيال موان تي سور طو. فرقنا عليهم بالاشتقاق، تكافئ أن إي دو تي كتساوي هادي ثابتة، الاشتقاق ديالها ثابتة كتساوي زيرو، يعني زيرو ناقص دي او كتخرج من الاشتقاق حيت ثابتة، ونديرو الاشتقاق ديال اكسبونسيال موان تي سور طو بالنسبة للزمن. يعني إي دو تي كتساوي واحد السي هنا هي مدرناهاش، سي تساوي سي و او الاشتقاق ديال اكسبونسيال كنعرفو بلي ناقص تي على طو درناها قبل، راه هي ناقص واحد على طو فوا تي، وهادي غنديروها بخيم، يعني كتساوي ناقص واحد على طو في تي بخيم هي ناقص واحد على طو، يعني أن غنديرو او في ناقص واحد على طو في اكسبونسيال موان تي سور طو، امبليك أن إي دو تي كتساوي سي في او على طو ناقص غتمشي مع واحد ناقص كانت هنا، ديك او فاش خرجنا بالموا ديالو، موا كتمشي مع موا كتبقى سي في او سور طو اكسبونسيال موان تي سور طو، كنعرفو بلي طو راه كيساوي ار سي، يعني أن إي دو تي كتساوي سي فوا او سور ار سي في اكسبونسيال موان تي سور طو، غتمشي سي مع سي غتبقى هنا أن إي دو تي كتساوي او سور ار في اكسبونسيال موان تي سور طو. ولا درناها الطريقة الثانية كتقول بلي إي دو تي كتساوي دي ديال كي سور دي تي، امبليك أن وكتمشي للتعبير ديال كي دو تي اللي درناه قبل هو هذا، كنعوضو حنا نعوضو بحال هكا، يعني إي دو تي كتساوي هادي نديروها في ورقة أخرى، إي دو تي كتساوي دي ديال كي، يعني دي ديال سي في او عامل واحد ناقص اكسبونسيال موان تي سور طو دي تي. هادي ثابتة سي في او ثابتة غتخرج من الاشتقاق، هادو غيخرجو من الاشتقاق، يعني أن إي دو تي كتساوي سي في او في دي ديال واحد ناقص اكسبونسيال موان تي سور طو دي تي، امبليك أن إي دو تي كتساوي سي فوا او، واحد راه الاشتقاق ديالو زيرو، وناقص اكسبونسيال موان تي سور طو هي ناقص واحد على طو في اكسبونسيال موان تي سور طو، ناقص مع ناقص هي بلوس، يعني
سي في او في 1/2 اكسبونسيال موان تي سور طو. يعني أن اي دو تي تساوي سي فوا او سور طو في اكسبونسيال موان تي سور طو. كنعرفو بلي ار سي كتساوي طو، يعني أن اي دو تي كتساوي سي فوا او سور ار سي. سي غتمشي مع سي، هنا اكسبونسيال موان تي سور طو، يعني أن اي دو تي تساوي او سور ار في اكسبونسيال موان تي سور طو. الطريقة اللي بغيتي. غنديرو دابا تعبير او ار دو تي. غنبداو من التعبير ديال او ار. عندنا او ار تساوي ار فوا اي. اما غتعتمد على الحل اللي عندك قبل ديال اي دو تي، يعني غدير او ار كتساوي ار اي دو تي، وغنمشيو لاي دو تي. اي دو تي راه عندنا هي او سور ار في اكسبونسيال موان تي سور طو. هادي اي دو تي ها هي، يعني نديرها بحال هكا، يعني يو ار دو تي تساوي ار في او سور ار في اكسبونسيال موان تي سور طو. و ار غتمشي مع ار، يعني ان يو ار دو تي تساوي او اكسبونسيال موان تي سور طو. ميثود دو هو كنبداو بنفس الطريقة. او ار هذا قانون اوم كتساوي ار اي، يعني ان او ار كتساوي ار دي كي سور دي تي، حيت كنعرفو اي كتساوي دي كي سور دي تي. وعندنا هو كي كتساوي سي فوا اي سي. غنعاودو هاد كي هادي سي اي سي نعاودوها في بلاص كي كيما كنديرو، يعني ان يو ار دو تي تساوي ار في الدي ديال كي. دي دو كي هي دي ديال سي او سي، دي ديال سي او سي سور دي تي. امبليك ان يو ار دو تي تساوي ار، نخرجو السي، تولي عندنا ار سي، نخرجو هاد السي من الشقاق حيت ثابتة، ونديرو الشقاق ديال دي او سي سور دي تي. أنا نديرو الشقاق ديال الحل، يعني أن يو ار دو تي تساوي ار سي، والحل عندنا هو دي ديال او ناقص او، غير الحل نشرناه في اكسبونسيال موان تي سور طو دي تي. يعني يو ار دو تي تساوي ار سي، هاد او راه ثابتة نفرقو عليهم الشقاق بعدا، دي ديال او ناقص دي ديال او اكسبونسيال موان تي سور طو. عندنا ثابتة تساوي زيرو، حيت كونستونت تساوي زيرو، الشقة ديال كونستونت تساوي زيرو. وعندنا هاد ار سي راه مضروبة في هاد العجب كامل، يعني يو ار دو تي تساوي ار سي، نحلو واحد القوس، نخرجو هاد او ثابتة تخرج من الاشتقاق، يعني موان، نديرو او ونديرو الاشتقاق ديال اكسبونسيال موان تي سور طو. يعني ان يو ار دو تي تساوي ار سي، نحلو القوس، موان او، ونشقو موان ناقص 1/طو في تي بخيم في اكسبونسيال موان تي سور طو. يعني ان يو ار دو تي تساوي ار سي فاكتور موان او ناقص 1/طو في تي هي ناقص 1/طو، ناقص 1/طو في اكسبونسيال موان تي سور طو. يعني ان يو ار دو تي تساوي ار سي، موان غتمشي مع موان تبقينا او على طو، او على طو في اكسبونسيال موان تي سور طو، مع
نعرفو بلي ار سي كتساوي طو، غنعوضو طو بار سي، يعني أن يو ار دو تي تساوي ار سي في او سوغ ار سي، ماشي ار سي مع ار سي في اكسبونسيال موان تي سوغ طو، يعني تعبير يو ار دو تي كيساوي او في اكسبونسيال موان تي سوغ طو، وهذا هو تعبير يو ار دو تي. دابا السؤال 11 بعد ما درنا التعبير ديالهم دابا غادي نمثلوهم. كنحطو اولا الحل، غنبداو بالدالة يو سي دو تي، عندنا الحل ديالها هو يو سي كتساوي او عامل واحد ناقص اكسبونسيال موان تي سوغ طو، كيكون ديما تزايدي. علاش؟ حيت كنحسبو في لانفيني وفي زيرو، يعني يو سي دو لانفيني كيساوي او عامل واحد ناقص اكسبونسيال مول لانفيني سوغ عدد هي مول لانفيني، بحال كنحسبو لا ليميت ديال مول لانفيني ديال اكسبونسيال اكس كتساوي زيرو، يعني يو سي دو لانفيني كتساوي او في واحد ناقص زيرو، هي او في واحد هي او، يو سي دو لانفيني كتساوي او، يو سي دو تي كتساوي زيرو، هي او عامل واحد ناقص اكسبونسيال زيرو، اكسبونسيال زيرو هي واحد، واحد ناقص واحد هي زيرو، زيرو في او هي زيرو، يعني يو سي دو تي إيكال زيرو كتساوي زيرو. داكشي علاش بدا المنحنى من هنا ومشى تزايدي، ونفس الشكل غادي نطبقوه على كيو. علاش؟ حيت عندنا خاصية كيو كتساوي سي فوا يو سي، دونك هنا عندنا إيغاليتي، يعني حتى هي بحالها نحسبو في لانفيني، في لانفيني حتى هي غادي نلقاو كيو دو لانفيني غنلقاو بلي كيساوي او سي، و كيو دو زيرو زيرو راه كيساوي زيرو. أما الدالة اي دو تي و او ار دو تي حتى هما بحال بحال، عندنا يو ار تساوي ار اي، حتى هما إيغاليتي، يعني غنحسبو في لانفيني تساوي او على ار اكسبونسيال مول لانفيني، كنعرفو بلي لا ليميت ديال مول لانفيني ديال اكسبونسيال اكس كتساوي زيرو، زيرو مضروب في او سور ار يعني اي دو لانفيني كيساوي زيرو، و اي دو زيرو يساوي او سور ار في اكسبونسيال زيرو، اكسبونسيال زيرو هي واحد، واحد مضروب في او سور ار هي او سور ار، يعني اي إلا حسبنا في زيرو غتعطينا او سور ار، ولا حسبنا في لانفيني غيعطينا زيرو، يعني غادي يكون تناقصي. وحتى يو ار دو تي غادي ينطبق عليه نفس اللي درنا على اي دو تي، حتى هو بحالو، هي يو ار في لانفيني تساوي، الكتابة كما قلنا قبل راه ما كنكتبوهاش في الوطني العربي، غير بينت ليكم يو ار دو لانفيني كتساوي او اكسبونسيال مول لانفيني، اكسبونسيال مول لانفيني عرفناها هي زيرو، يعني كتساوي زيرو، يو ار لانفيني كتساوي زيرو، و يو ار زيرو راه تساوي او. هادشي اللي كاين في التمرين الشامل، فيه كلشي لي كيسيون اللي كيتحطوا. الى عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع صحابكم باش حتى هما يستافدوا، وتابونوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.